اهلا ومرحبا بكل المشاهدين من كل مكان في النون شو. النهارده يا جماعه حلقه جديده هنتكلم فيها على الانستا 360 ONE R. الكاميرا دي يا جماعه في منتهى القوه، كاميرا فعلا قويه جدا، اكشن كاميرا 360 كاميرا. الكاميرا دي بتقدم لنا سوبر 5.7K 360 ديجري كابتشر. عارف ان الكلام كتير بس هنفسر كل حاجه. عزيزي المشاهد، لو انت من محبي التكنولوجيا وبتحب تتفرج على فلوج انصحك بشده اعمل سبسكرايب ويلا بينا. وبتقدم لنا كمان 4K اكشن كاميرا وايد انجل. كمان فيها يا جماعه حاجه اسمها فلو ستيت ستابلايزيشن. ده نوع من انواع الاستابلايزيشن، يعني الاتزان، بتخلي الكاميرا ان هي تبقى سموث في حاله التصوير. لو انت بتعمل اكشن او اي حاجه فيها حركه قويه الصوره بتطلع في منتهى السموث، ودي ميزه فوق الرائعه. وكمان يا جماعه بتقدم لنا وار بروف، يعني ضد الميه، بتنزل تحت الميه لحد 5 متر. الكاميرا كمان انستا 360 يا جماعه بتقدم لنا حاجه اسمها اوتو فريم عن طريق الارتفيشال انتليجنس اللي هي الاي اي. وكمان دي ميزه قويه جدا للناس اللي بتصور نفسها، بحيث ان انت لو ثبتت الكاميرا في مكان تقدر تحدد الفريم بعد كده في حاله الايديت. وكمان فيها فويس كنترول. وفويس كنترول يا جماعه ان انت تقدر تتحكم في الكاميرا عن بعد من خلال الصوت. كمان الكاميرا فيها سلو موشن بيوصل لحد -8 اكس يا جماعه، وده فيري سلو. وكمان في حاله ال 360 درجه بيوصل ل -4 اكس. فتحه العدسه في الاكشن كاميرا بيبقى 2.8 وفي ال 360 درجه بيبقى 2.0. ال 4K وايد انجل يا جماعه بتطلع ريزولوشن 4K 24 فريم 25 فريم 30 فريم بير سكند. وكمان بتطلع 3K يا جماعه بيبقى 24 25 30 60 فريم بير سكند. 2K بيطلع عدد فريمات 24 25 30 و100 فريم بير سكند. فول اتش دي ريزولوشن بتطلع 24 و25 و30 و60 و120 و200 فريم بير سكند، يعني بطيئه جدا، تعرف تاخد منها سلو موشن على ريزولوشن عادي زي ال 1080p. ده حاجه في منتهى القوه للناس اللي بتحب تصور سلو موشن. اما الكاميرا 360 درجه بتصور بجوده 5K 24 و30 و25 فريم بير سكند. ال 4K وايد انجل بتطلع ريزولوشن في الفوتوز يا جماعه 4K. اما ال 360 درجه بتطلع تقريبا 6K ريزولوشن في الفوتوز، يعني حاجه في منتهى القوه. الكاميرا دي تقدر تصور بيها لحد 70 دقيقه متواصل. الواي فاي اللي بيطلع من الكاميرا دي عشان توصلها على التليفون بيطلع بقوه 5G وبيوصل لحد 20 متر من المساحه اللي بتغطيها الكاميرا ذات نفسها. يعني لو انت بعيد عن الكاميرا بحوالي 20 متر ستيل هتقدر تاخد كونكشن منها قوي وتقدر تاخد منها الداتا بتاعتها، وده ميزه فعلا قويه. بتتشحن الكاميرا عن طريق USB تايب سي، ودي حاجه يعني في متناول الناس اللي معاها اندرويد. وعشان الكاميرا دي تتشحن 100% وتديك فول تشارج لازم تقعد على الاقل 65 دقيقه عشان تتشحن. يعني انت تشحنها 65 دقيقه عشان تشتغل بيها لمده 70 دقيقه. ودي شكل الكاميرا يا جماعه الانستا 360. شكلها بالظبط عامل زي الجو برو، بس هنا في اختلافات شويه. دي 360 درجه المود، يعني بيبقى في عدستين، واحده من قدام واحده من ورا زي بالظبط الجو برو. واللي ما شافش الفيديو بتاع الجو برو هيظهر لك اللينك هنا، يا ريت تدوس عليه وتتفرج على الفيديو ده. اقوى حاجه في الكاميرا دي ان الكاميرا دي بتتفك من بعضيها، عامله زي المكعبات بالظبط. يعني انا لو حبيت افك البطاريه وهي الجزء اللي تحت ده بدوس على الزرار وبفك البطاريه، بتبقى البطاريه منفصله. وهنا في جزئين، في جزء اللي هو العقل بتاع الكاميرا وكمان العدسه، انفع افك الاثنين دول عن بعض. ودلوقتي الكاميرا بقت عباره عن 3 قطع. وبيجي مع الكاميرا كمان ال 4K وايد انجل، يعني يعتبر معاك عدستين مختلفتين، واحده 360 درجه والثانيه بتيجي اللي هي ال 4K وايد انجل. طب ايه اللي بيجيب الاثنين دول مع بعض؟ انا عشان جاي حاجه اسمها التوين اديشن. التوين اديشن بيجيب معاه 2 مودز اللي هو ال 4K وايد انجل وال 360 درجه، بحيث ان انت لو حابب تبدل بينهم، عايز تصور 360 درجه او عايز تصور 4K وايد انجل، ايا كان اللي انت عايزه. وكمان في مود تاني اسمه 1 انش، بيبقى منظره عامل كده،
والمود ده تقدر تشتريه لوحده وتقدر تركبه على الكاميرا ويبقى معاك كاميرا بشكل تاني خالص. طريقه تركيب الكاميرا سهله جدا يا جماعه. دلوقتي انا هركب ال 360 درجه، بيبقى فيه المكانين هنا كده. هركب الكاميرا في بعضها بحيث ان دلوقتي عندي الجزئين اللي فوق سواء العقل زائد العدسه زي ما حضراتكم شايفين، وبعد كده اركب البطاريه في مكانها ويبقى عندنا الكاميرا جاهزه ان هي تشتغل على التصوير. في زرارين من فوق، في زرار للاون اون اوف وفي زرار تاني لتبتدي التسجيل. بس يا جماعه انا النهارده مش جاي افرجكم على الكاميرا وبس، انا جاي افرجكم على الاوبشنز اللي جوه الكاميرا دي. الكاميرا دي يا جماعه بتعمل شويه حركات قلت لازم افرجكم عليها النهارده، عشان كده انا جاي افرجكم عليها. فكل اللي فات ده كوم ودلوقتي كوم تاني. يلا بينا افرجكم على امكانيات الكاميرا وتابعونا وخليكم معانا. يلا بينا. وده الويب سايت يا جماعه بتاع انستا 360 زي ما حضراتكم شايفين. ده شكل الكاميرا بالظبط، تفك وتعمل كده. ودي الفيتشرز اللي هي كل اتكلمنا عليها في بدايه الحلقه. هنا بيشرح لك ان في حاجه اسمها تو واي شوت، يعني انت تقدر تسجل نفسك وتسجل اي حاجه قدامك يعني بطريقه سهله جدا، لان الكاميرا هنا دي بتصور 360 درجه، فيعني بتاخد الحيز كله اللي حواليك او بتكابتشر كل حاجه حواليك، فبحيث ان انت لو عايز تصور اي حاجه او تدكت اي حاجه حواليك او نفسك تقدر تعمل كده. هنا بيشرح لك ايه الفرق ما بين الكاميرات الاخرى والكاميرا اللي هي السوبر 5.7 اللي هي ال 360. بيشرح لك الديتيلز. بيقول لك هنا كمان ان لو مفيش درون معاك او طياره تقدر تعمل ده عن طريق الانفيزبل سيلفي ستيك، ودي متوفره في الماركت او في السوق بتاعهم. هنا من ضمن الحاجات اللي انا عجبتني جدا حاجه اسمها الثيم. الثيم ده يا جماعه انت بتصور بشكل معين وتبتدي الكاميرا والابلكيشن بتاعها يتفاعلوا مع بعض ويطلعوا الاشكال دي. وانا عملت برومو صغير اقدر اوري حضراتكم. تقريبا انا عملت اللي هو التايم فلاب ده. انت مش محتاج تعمل حاجه، الكاميرا تشرح لك بالظبط الطرق اللي انت هتصور بيها وانت هتنفذها، وفي نفس الوقت الكاميرا هتعمل كل الايديت ليك وهتطلع كل حاجه. هنا بيشرح لك ان الكاميرا فيها الاي اي اللي هو الارتفيشال انتليجنت. ده بيعمل حاجه اسمها ديدكشن، بيحدد الشخص بالظبط وتبتدي الكاميرا تتابعه كأن في حد محترف بالظبط بيصور. الكاميرا بتعمل شويه ايديت يا جماعه يعني رائع، انا مش عارف بالظبط اعبر عنه اقول ايه. يعني قادره تحدد الوش بتاع البني ادمين، قادره تحدد الكلاب، قادره تحدد اشخاص تانيين، قادره تتعرف على كل حاجه. تقدر كمان تتعرف على اللقطات المهمه، لو انت واخد مجموعه لقطات منفصله تقدر تتعرف عليهم وتقدر تركبهم مع بعض عن طريق حاجه اسمها البي ار بلجن. ده بيتعرف على اللقطات يعني اللي شكلها لطيف وبيبتدي يجمعهم مع بعض. هنا في حاجه اسمها لايت لايك يو سي، يعني الالوان او الاضاءه اللي انت بتشوفها في الحياه الطبيعيه هي دي اللي انت هتشوفها بعد التصوير. برضو دي من مميزات الكاميرا ان هي بتصور في اللو لايت او النايت تايم. الكاميرا بيجي معاها يا جماعه او هم عاملين شويه مودز يعني فظيعه، يعني حاجات تزود وتحسن من اداء الكاميرا كمان اكتر واكتر. يعني دي حاجه انا شايف ان هي ميزه. زي ما حضراتكم اتفقنا كده ان الكاميرا بتنزل تحت الميه. في حاجه اسمها الجي بي اس سمارت ريموت، ده بيركب في التليفون بحيث ان انت تتحكم في الكاميرا، وكمان تقدر تركب للكاميرا مايكروفون بحيث ان انت تعمل جوده اعلى في الصوت. وفي حاجه اسمها ذا انفيزبل درون، ده جزء بيتركب على الدرون بتاعتك وبتبتدي تركب الكاميرا فيه بحيث ان انت تاخد شطات شبه دي كده يا جماعه. حاجه في منتهى الروعه، يعني انا مش قادر استنى ان انا اركب الدرون او اشتري الدرون فريم دوت واركبه. يعني اول ما تجيبه ان شاء الله هنعمل ريفيو عنه وهنشوف وهنصور حاجات اجمد من كده كمان وهنعمل شغل بيها ان شاء الله. يعني زي ما حضراتكم شايفين تصوير يعني فوق الرائع. هم عاملين شويه مودز او اكسسوارز للكاميرا دي يعني قويه جدا. عاملين كمان حاجه اسمها 3 دي ماونت، هم كاتبين عليه ان هو كامينج سون. انا نفسي يعني اتفرج على الموضوع ده يعني بفارغ الصبر، مش قادر استنى. يعني متحمس جدا ان انا اتفرج على 3 دي ماونت، عايز اشوف هيعملوا ايه.
كمان عاملين بوستد باتري، يعني لو البطاريه اللي معاك انت حاسس ان هي ضعيفه وما بتأديش بالظبط اللي انت عايزه، بتديك يعني 70 دقيقه بس، انت عايز حاجه اكتر من كده تقدر تشتري المواد التانية او الاكسسوار التانية. وزي ما حضراتكم شايفين في اللي هي ال 4K اديشن، ده ثمنه 299 يعني حوالي $300. وفي 360 درجه اديشن ده 450 يعتبر. اما لو انت اشتريت مع بعض الاثنين بتدفع حوالي $500. فانا شايف ان ده افضل عرض. دي برضو كل التفاصيل او الفيتشرز بتاعه الكاميرا. يعني بصراحة كاميرا بتأدي يعني حاجات في منتهى القوة، بتطلع ريزولوشن قوي، بتطلع تقنية عالية جدا. وكمان يا جماعة ده اللي احنا اتكلمنا عليه اللي هو الموديل 1 انش اديشن، حجم السنسور اللي جوه بيبقى عبارة عن 1 انش. فده سنسور كبير على اكشن كاميرا، فبتطلع ريزولوشن اعلى بكتير. تقريبا الريزولوشن اللي فيها 19 ميجا بيكسل، بتصور فيديو بجودة 5K. يعني دي حاجة قوية جدا، تقدر تتعرف على امكانيات الكاميرا اكتر. بصراحة كاميرا رهيبة. ودي كانت حلقة النهاردة، اتمنى تكون عجبتكم. وما تنساش لو الفيديو عجبك تسيب لنا اللايك الكبير، وكمان تدعمنا بان انت تشترك معانا في القناة وتفعل الجرس عشان يجيلك اشعار بكل ما هو جديد. واشوفكم الحلقة الجاية.